السلام عليكم مشاهدين المشاهدات امل مراكشيه، كي دايرين؟ لاباس عليكم بخير؟ كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير في صحه جيده. مرحبا بكم في فيديو جديد في قناتي امل مراكشيه. اليوم ان شاء الله باذن الله غادي نحضر معكم الطريقه ديال الحامض اللي غادي نردوه مصير. غنوريكم الطريقه كيفاش غادي نقادو الحامض المصير، وانتم كيفاش كيولي هذا قديمينتي. وهذا يلا صايبتو غنشارك معكم الطريقه ديالو. بقاو معايا البنات باش تشوفوا الطريقه، وكنتمنى الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم. غادي نبداو على بركه الله. عندنا هنايا الحامض كما كتشوفوا، فيه الكبير وفيه حتى الصغير خلط. تقريبا هنا عندي شي 2.5 كيلو ديال الحامض. وعندنا هنا الملحه، هنا درت 3 الباكيات ديال الملحه ولا خصني غادي نزيد. وهادو هما السوبيرات فاش غادي ندير. ونبداو على بركه الله. غناخذوا حامضه وكنقسمها هكا حتى لتحت، وعاوتاني هكا بهاد الطريقه هادي. باش نجيب حدايا الملحه باش يبان مزيان. هانتوما كنحلها هكا على 4 كما كتشوفوا. وانايا جبت معلقه باش غادي ندخل الملحه لداخل، اولا نخدم كاع بيديا. نخدم لكم الخدمه العاديه اللي موالفه كندير. انا عمرت هاد الشقات وغنعمر حتى هاد الشقات هادو. وهاد الملحه هي اللي كتخلي المصير ديالنا يطلع. انا الحمض راه غسلته قبيله وتقطرته بالشبكه، خليته تقريبا من الصباح وهو كيتقطر. وغادي نحلو هاد هانتوما، وغادي نعمرو بالملحه من هاد الجهه ومن هاد الجهه. شتو كي كيجي. نخشيو نحاولوا نزاحموه مزيان حتى كتدخوي. وهذا ولما تطلع ديال الحامض نخلط. هذاك جبته من الحطاويه، هو راه كنت شاركته معكم فاش قطعته من الشجره. ولكن بقيت تنقول تنزيد عليه وما باقيش يزيد منه. درت منه شحال من حاجه. المهم يبدا يطلق الماء حدنا كنزاحمو فيه هو كيطلق الماء. هانتوما نعاود نبقى نشارك معكم شحال من وحده. نعمرو هكا ونعاودو نعمرو من هاد البلاصه الاخرى. كنكثر ليه الملحه راه كيولي كحل. عفوا نحاول نخشي مزيان نكسو حتى يطلق الماء ديالو. هذه التقسيمات معليش. نجي الحامضه هكايا الملحه في الوسط، ونعاود نحطها هكايا بالجنب. علاش خلطت لك تندير الكبير والصغير؟ الكبير هكا تنحطو، ولا بقات ليا شي فريمه هكا كنخشي فيها هذوك الصغيورين، دوك الحامضات الصغار. والله الا كيجي هذا المصير رائع. ولكن انا كنخليه حتى يطيب، ماشي كنخليه تيولي يصفر ولا حتى تيكحل مزيان. بحال دابا انا درت لك تما، غادي ندير وحده غير في القياس. هانتوما ما غاديش تكون كبيره. الملحه شفتو بقات ليا هنا هاد الفريمه هادي صغيره. غادي ناخد شي حميمضه غير صغيره، غير هكا صغيره، وغادي نديرها تما في هذيك البليصه الصغيره. وغادي نخشي عليها
كما كتشوفوا البنات هي هو الحامض ديالي بدا تيطلق الماء، وهادي راني عمرتها، ولكن راه غادي نغطيه عليها دابا ياك، ومن بعد واحد يومين تقريبا غدا غنخليها مغطيه حتى لبعد غدا. وغادي نلقى هاد الحامض هذا هبط، وغادي ضروري نزيد واحد 2 ولا 3 الحامضات هنايا ضروري يا البنات. غادي ندير عليه دابا الميكا هكايا باش ما يدخلوش الهواء، وغادي نسد عليه، غادي نسدو عليه هكا، وغادي نحطوه في شي بلاصه تكون مظلمه. هانتوما شفتوا كيبدا تيطلق الماء ديالو. قلت لكم البنات غدا غادي نخليه بعد غدا عاد غادي نحل عليه، وضروري غادي نهبطو مزيان دوك هاد الجناب هادو مزيان، وغادي نزيد فيه شي 2 أو 3 الحامضات. غادي نكمل هاد الحامض ديالي نعمر به هاد السوبيره الاخرى بنفس الطريقه، وغادي نتلاقى معكم باش نوريكم المصير اللي عندي ديجا قديم، نوريكم كيفاش كيولي ليا المصير بعد ما كنخليه حتى يطيب ونشاركو معكم. كتشوفوا البنات يعني ساليت، ها هو المصير بدا تيطلع فيه الحامض، بدا تيطلع فيه الماء ديالو، شتو وصل هنايا بقى يطلع حتى لهنا. كما قلت لكم غنخليه غدا. وواحد الحاجه ما قلتهاش لكم البنات، هو منين تقادو تسدو جروه في تحت البوطاجي ولا في شي بلاكار شي بلاصه تكون مظلمه باش دغيا يطيب. المهم البنات قلت لكم راه واحد يومين وغادي نعاود ضروري هنا نزيد 3 الحامضات وهنا 3 الحامضات. وهذا الحامض المصير عندي قديم، شتو كي تنجليه انايا تنخليه حتى يتعسل ويجي كحل هكا. كيعجبنيش انايا هذاك البيض. نشارك معكم وحيده، هانتوما كيف كيجي مسل وزوين. هانتوما البنات شتو وهاد الماء ديالو كيجي مسل. هانتوما هادي راه كبيره وهادي صغيره. هانتوما شتو مقسومه على 4. نعاود نشوف معكم وحده كبيره. هانتوما البنات كيف كيجي مسل رائع. و البليله ديالو وكانت هذه هي الطريقه ديال طرق هذا الحامض باش يولي مصير. كنتمنى الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم. ما تنساونيش من لي لايك وتعليق، ولا دخلتوا اول مره وشفتوا الفيديو كنتمنى تضغطوا على زر الاشتراك وتفعلوا الجرس باش يوصلكم دائما الجديد تاعي. وما تنساونيش من بارطاجيو الفيديو باش تعم الفائده. وشكرا لكم بزاف ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد.